النهاردة حكايتنا هتكون مختلفة حبتين. طبعا انتوا كلكم متابعين الأحداث وسامعين وشايفين اللي بيحصل في حي الشيخ جراح، اللي مفيش ورا السوشيال ميديا اليومين دول إلا هو. الصراحة أنا ما كنتش فاهمة أي حاجة، ولقيت عندي فضول إن أنا أدخل وأقرأ في الموضوع، ولما دخلت وقريت الموضوع شدني وحبيت أشارككم المعلومات اللي أنا عرفتها في الموضوع ده علشان نبقى فاهمين وعارفين إيه هي حكاية حي الشيخ جراح ده. ولقيتني بسأل أسئلة كتير، منها إيه هو أساس المشكلة، والمشكلة دي بين مين ومين، ومين هو الشيخ جراح، وعمل إيه علشان الحي يتسمى باسمه. فنبدأ مع بعض ونحكي الحكاية، لكن قبل ما نبدأ هنصلي على الرسول ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. مبدئيا كده حي الشيخ جراح ده موجود في الجانب الشرقي من البلدة القديمة في مدينة القدس. طيب ليه تسمى باسم الشيخ جراح؟ قالوا ان تسمى بالاسم ده على اسم الامير حسام الدين ابن شرف الدين عيسى الجراح، وده كان الطبيب بتاع صلاح الدين الايوبي. ايه ده؟ اوعى تكونوا تقصدوا عيسى الجراح اللي هو صلاح ذو الفقار في فيلم صلاح الدين الايوبي؟ شكله كده. اتعرف الطبيب في الوقت ده بالجراح، ولان صلاح الدين كان محرر القدس والجراح كان طبيبه اللي كان بيعالجه من الجروح بتاعته، فعلشان كده الحي اتسمى باسم الطبيب الخاص بيه. والكلام ده كان من حوالي 800 سنة فاتوا، وجت حرب 48 واتجزأت القدس، وكانت في الوقت ده تحت حكم الأردن، وحصل اتفاق في الوقت ده مع وزارة الإنشاء والتعمير الأردنية ووكالة غوث وتشغيل اللاجئين الفلسطينيين اللي هي الأونروا. طيب تمام، الاتفاق ده كان أساسه إيه؟ الاتفاق ده أساسه إن الحكومة الأردنية تتعهد بتوفير مساحة من الأراضي وتديها هبة للعائلات الفلسطينية. طيب لحد كده تمام. العائلات دي كان عددهم 28 عيلة، وكان دور وكالة غوث إنها تبني 28 بيت مقابل مبلغ مالي رمزي يدفع بشكل دوري. يعني الفلسطينيين اللي هيسكنوا في البيوت دي يدفعوا مبلغ رمزي كده لوكالة غوث لحد ما يتم تمليك كل البيوت خلال سنوات. لكن ما تعرفش ايه اللي حصل وايه اللي جرى، الدنيا اتغيرت واتقلبت. مساحة حي الشيخ جراح حوالي 808 دنمة، والدنمة الواحدة بالفلسطيني حوالي 1000 متر مربع. بيضم الحي حوالي 2800 بني آدم، بيتقسم لجزئين، جزء كله رفاهية وده اللي فيه المطاعم والقنصليات والفنادق، والجزء التاني يا عيني بيعاني من الفقر والمعاناة وسوء البنية التحتية. لما ادوا الأراضي ديت لل28 عيلة فلسطينية كانت مساحة البيت الواحد حوالي 800 متر مربع. البيت نفسه كان بيتبنى على 200 متر مربع. ال200 متر دول بيتقسموا على عيلتين، وباقي المساحة بيتم زراعتها وتزيينها. اتفنن الفلسطينيين في بنى بيوتهم وهندستها، وعملوا بيوت لها طابع مميز من نوع خاص اتميزت بالجمال المعماري والهندسي ده، غير المساحة الخضراء اللي ادت للحي شكل جميل قوي ومميز. وولعت الحرب سنة 1967 واتغيرت قواعد اللعبة، وده علشان تتمكن إسرائيل من السيطرة على الضفة الغربية بما فيها القدس. كان في الوقت ده عدد العائلات اللي في حي الشيخ جراح زاد من 28 عيلة ل 38 عيلة، كانوا عايشين على الأرض، لكن مفيش أي مستند يثبت إن الأرض دي ملكهم، ولا أي ورق يثبت إنها أرضهم أو بيوتهم، وده كان طول الوقت بيعرضهم للتهجير منها. ودخلوا يا عيني في مرحلة جديدة وهي محاولة إثبات ملكية الأرض والبيوت دي ليهم. سنة 1972 لجأت طائفة السفرديم، أيوة كده بقولها صح، ولجنة الكنيسة الإسرائيلية اللي هم اليهود الأشكناز، لجأوا الجماعة المحترمين دول للقضاء وادعوا كالعادة إن الأرض دي ملكهم من سنة 1885 ملك شركة استيطان، وإن العائلات الفلسطينية اتملكوا الأرض اللي هم عليها بوضع اليد. لكن القضاء نصف الفلسطينيين في الوقت ده. وسنة 1983 رفعت عائلات إسرائيلية دعوة قضائية ضد 12 عيلة بتقول إن الأرض اللي هم بانيين عليها بيوتهم ملكهم. في الوقت ده بقى لجأ الفلسطينيين لمحامي إسرائيلي علشان يترافع عنهم في ساحات القضاء، لكنه خدعهم واعترف بشكل ضمني بحق المستوطنين الإسرائيليين في الأرض،
مع الحفاظ على حق وجود الفلسطيني بعقد مستأجر محمي. يعني ايه؟ يعني يدفعوا مبالغ مالية للإسرائيليين، وده حط رقبة العائلات الفلسطينية تحت سكينة الإسرائيليين، لأنهم معرضين للإخلاء في أي وقت في حالة عدم دفعهم للإيجار للجمعيات الاستيطانية. ورغم تقديم الفلسطينيين لأوراق عثمانية تثبت ملكيتهم للأراضي من مئات السنين، لكن القضاء الإسرائيلي رمى الأوراق دي في الزبالة ورفض المستندات كالعادة. واستمرت المعركة القانونية بين الفلسطينيين والإسرائيليين في المحاكم الإسرائيلية لحد ما قررت الجمعيات سنة 2003 ببيع حدود ملكية الأرض لشركة نحلة شمعون اللي بدأت بعمليات الإخلاء. وسنة 2008 أصدرت المحكمة الإسرائيلية قرار بتمكين عيلة من العائلات الإسرائيلية لبيت من البيوت التابعة لعيلة الشيخ الكرد، وبعدها بشوية أصدرت قرار بإخلاء بيت حنون والغاوي. والنهاردة بتعاني 12 عيلة تانيين من خطر التهجير، وده بسبب وجود قضايا قانونية في المحاكم الإسرائيلية لسه بيتم النظر فيها لحد النهاردة. واللي بيطرد عيلة فلسطينية بيستوطن مكانها وبيرفع العلم الإسرائيلي على البيت اللي سرقه ونهبه وقعد فيه وهو مرتاح ومطمن على الآخر. وانتشر المستوطنين الإسرائيليين في كل مكان في حي الشيخ جراح علشان بدأوا عملية تهويد الحي. وطبعا انتم شفتم بعينيكم اللي بيحصل في حي الشيخ جراح من الإسرائيليين ضد الفلسطينيين. القوات الإسرائيلية قافلة الحي تماما ومنع دخول الفلسطينيين، وبيضربوا قنابل صوت وأي تجمع بيرشوهم بخراطيم المية علشان يفرقوا أي تجمع للمتضامنين مع العائلات الفلسطينية اللي عايزين يهجروهم. وكمان مش بس كده، وبيضربوا نار مباشر عليهم. حرب قايمة في حي الشيخ جراح. حط نفسك مكانهم، حد جاي ياخد بيتك وأرضك ويطردك منها، هتعمل له ايه؟ أهل حي الشيخ جراح ناس بتدافع عن أرضها، عن ذكرياتها وعن حياتها وحياة أولادها. واختار الإسرائيليين إنهم ينفذوا الجريمة دي في يوم من أيام رمضان، ليلة من ليالي العشر الأواخر. ودي كانت حكاية حي الشيخ جراح، حكاية حي بيدافع عن حياته وذكرياته وحياة أولاده وذكرياتهم. وأكيد لو كنا مكانهم كنا هنعمل زيهم. ربنا معاهم وينصرهم، واحمدوا ربنا على نعمة إن احنا قاعدين في بيوتنا ومفيش حد بيهددنا. وبكده تكون خلصت حكايتنا النهاردة، لكن حكاية حي الشيخ جراح لسه مستمرة ومش هتنتهي لحد ما يرجع الحق لأصحابه، وده لأن مفيش حق بيضيع وراه مطالب.